مليون كان مليون دولار، مليونين صارن. المتبرع من اهالي الكوفة مليونين دولار، وقرآن ذهب عيار 24، قرآن ذهب الوزن مالته كيلوين. تبرع ذني للشخص الذي يقوم بتسليمه الى الحكومة العراقية. احنا ننتظر هذا الشخص اللي يسلمه للحكومة العراقية، نسلمه هذا المبلغ او يسلمه لعمليات النجف، نسلمه هذا المبلغ هديه ماليه من اهالي الكوفة. طبعا هذا المبلغ كله من شخص واحد، طبعا هذا المبلغ قليل. ثق، هاي رسالة سلوان، ثق يا سلوان، هذا المبلغ من شخص واحد. هذا اللي رسالة وصلتك قبل شوية، أنا سمعت تريد تكرر الحالة، وإن كررت الحالة يا سلوان ألم لك مبلغ محترم إعدال ميزانية دولة، ألم لك المبلغ وأسلمك دولتك وخليها دولتك تسلمك دولتي، اسلمك للدولة مالتنا العراقية، لأن السجن محتاج لك والسجناء منتظريك.